السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم سوف نتطرق فيه إلى لم الشمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للم الشمل العائلي بالولايات المتحدة تختلف الفئات، وبالطبع هناك فئات لها حظوظ كبيرة للحصول على فيزا لم الشمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية، وسوف نوضح لكم كل فئة على حدة من أنواع وفيز لم الشمل العائلي. أولا للتوضيح، كل الفئات التي سوف نذكرها لكم هي مقربة من المهاجر المقيم بأمريكا، سواء كان هذا المهاجر امرأة أو رجل مهاجر بالولايات المتحدة. لازم وللتأكيد أن تتوفر لدى المهاجر أو المهاجرة كل الشروط الممكنة والمهمة التي تخول للمهاجر لم شمل عائلته في أحسن الظروف والأحوال بدون عرقلة وبدون مشكل. إذا من بين الشروط التي سوف يطرح فيها التساؤل وتظل مهمة ولازم أنها تتوفر في المهاجرين إذا أرادوا لم شمل عائلاتهم بأمريكا، أولا لازم أن نجد المهاجر أو المهاجرة مقيمون إقامة دائمة. وهنا نؤكد سواء هذا المهاجر أو المهاجرة لديهم جرين كارد أو تحصلوا على الجنسية الأمريكية، هذا لا يمنع ويخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقوموا بلم شمل عائلتهم بأمريكا. ونؤكد بأن لم الشمل عن طريق الجرين كارد والجنسية الأمريكية تختلف قوانينه، وسوف نوضح لكم هذا لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. إذا هناك شرط أساسي مهم وضحناه لكم قبل قليل، وهو أن نجد هذا المهاجر أو المهاجرة لديهم الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد. ثانيا لازم أن نجد المهاجر لديه عمل قار يتقاضى واجبا محترما من عمله بأمريكا. ثالثا يتوفر على مسكن محترم سواء لديه بيت أو شقة. رابعا لازم أن نجد لديه حساب بنكي. خامسا كذلك لازم أن نجد لديه دخل سنوي. وهناك شرط آخر ويظل مهما، وهو أن نجد هذا المهاجر أو المهاجرة يقومون بأداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية. وننتقل كذلك إلى شرط مهم لازم أن يتوفر في المهاجر، هو أن نجده خالي من أيتها خروقات قانونية في سجله العدلي، أي ليس لديه سوابق عدلية. هنا نؤكد على خرق قانون سواء هجرة أو خرق قانون داخل الولايات المتحدة الأمريكية، مثلا حكم عليه بالمحاكم الأمريكية أو أنه مثلا سجن إلى غير ذلك. إذا للتأكيد شرط مهم وضحناه لكم أن نجد المهاجر أو المهاجرة سجلهم العدلي نظيف. إذا كل الشروط التي وضحناها لكم لازم أن تتوفر في المهاجر والمهاجرة إذا أرادوا أن يقوموا بالتقديم على لم شمل أهلهم بالولايات المتحدة. بالطبع هذه الشروط هي مرتبطة ومحسوبة مع الإقامة الدائمة أو الجنسية الأمريكية، فإن لم تتوفر هذه الشروط مرتبطة مع الإقامة أو الجنسية فهنا نؤكد بأنه لا يمكن للمهاجرين أن يقوموا بلم شمل عائلتهم، لأنه القانون هو واضح وصارم فيما يتعلق بلم الشمل العائلي بالولايات المتحدة. ننتقل إلى نقاط أخرى مهمة يطرح فيها التساؤل من طرف المهاجرين المقيمين بأمريكا سواء لديهم جرين كارد أو جنسية الأمريكية. بالطبع التساؤل هو مهم عن كيفية التقديم. إذا للتأكيد التقديم يتم بالولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع سبق
أننا وضحنا لازم أن تتوفر أولا الشروط، فإن توفرت مكتملة ممكن للمهاجر أو المهاجرة يبدأون بالاشتغال على الطلب أو التقديم طلب لم شمل عائلي لدى دوائر الهجرة داخل الولايات المتحدة. نؤكد بأن هناك مرحلتان: المرحلة الأولى يدفع فيها الطلب لم شمل عائلي ونسميها بمركز الهجرة والمواطنة USS، ثم ما بعد يعني الموافقة بالمرحلة الأولى ننتقل إلى المرحلة الثانية التي نسميها National Visa Center Embassy. هاتان المرحلتان هما اللتان تتم فيهم يعني إجراءات وضع الطلب، وهنا نؤكد هذا كله من طرف المهاجر أو المهاجرة للم شمل عائلتهم بأمريكا. بالطبع هناك مرحلة ثالثة ونعتبرها يعني الأخيرة، هي خارج الولايات المتحدة، ونؤكد بأن هذه المرحلة الأخيرة هي الفاصلة والحاسمة، وتعنى بالسفارة الأمريكية التي يأتي عليها الدور لاستقبال المراد لم شمله إلى أمريكا للحصول على المقابلة ومنحه للفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن هناك ثلاثة مراحل مهمة تتم فيها إجراءات لم الشمل العائلي. بالطبع مرحلتان كما سبق أننا وضحناها بالولايات المتحدة لدى مركز الهجرة والمواطنة وناشونال فيزا سنتر امباسي، ثم بعدما تنتهي يعني الإجراءات، وهنا نؤكد على دراسة الملف بشكل نهائي من طرف مركز الهجرة والمواطنة وناشونال فيزا سنتر امباسي، الملف من بعد يرسل إلى السفارة الأمريكية خارج الولايات المتحدة لأجل استقبال المعني بلم الشمل ولأجل منحه فيزا لم الشمل العائلي على حسب الفئة التي هي مقدمة بأمريكا. وبالطبع الإجراء والمدة المنتظرة تختلف بين جميع الفئات وأنواع فيزا لم الشمل العائلي من البداية إلى النهاية. نؤكد من جديد المدة المنتظرة القانونية تختلف من فئة إلى فئة أخرى، من نوع إلى نوع آخر. بالطبع لم شمل الأزواج المدة المنتظرة مقارنة بلم شمل مثلا الإخوة ليست يعني تتشابه. لم شمل الأزواج دائما تعطى لها يعني الأولوية، لم شمل الإخوة يأخذ وقتا طويلا، وسوف نوضح لكم هذا. واللائحة طويلة. بالطبع هناك لم شمل الوالدين، الأبناء أقل من 21 سنة، فوق من 21 سنة غير متزوجين، الأبناء الذين هم كذلك فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة ممكن أننا نجد بأنهم يعني متزوجين. إذا لازم على كل من هو مقدم له من طرف الأخ أو الزوج أو الزوجة أو الأبناء أو الوالدين نؤكد بأنه لم الشمل العائلي بأمريكا المدة المنتظرة القانونية للانتظار ريثما يدرس الملف بشكل نهائي إلى أن نصل إلى المرحلة الأخيرة للحصول على الفيزا. أكد بأن الاختلاف هو موجود في المدة التي ينتظرها كل شخص مراد لم شمله إلى أمريكا. ونؤكد لازم دائما الصبر، ولازم أن نعرف ما لنا وما علينا وما هو المطلوب منا، وكذلك لازم أن نكون يعني على بينة من أمرنا في كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالفئة أو النوع من لم شمل عائلي إلى أمريكا. بالطبع لأن هناك بعض الإخوة والأخوات هم مهاجرون بالولايات المتحدة ليس لديهم فهم دقيق عن المدة المنتظرة لكل فئة من أنواع فيز لم شمل عائلي إلى أمريكا. إذن هذه الأشياء لازم أننا نضرب لها ألف حساب وحساب قبل التقديم، نعرف كم هي المدة التي مثلا سوف نقوم بالتقديم فيها على لم شمل يعني الوالدين، وكم هي المدة التي تستغرقها أو يستغرقها لم شمل الإخوة وإلى غير ذلك. واللائحة طويلة بالطبع، لأنه ممكن أنك تنتظر المدة وتقول بأنني قد ظلمت من طرف يعني دائرة الهجرة إلى غير ذلك. واعلموا بأن القانون هو واضح لا يظلم أحدا.
عندما سوف يحين الدور عليك لدراسة ومعاينة يعني الملف بشكل نهائي، بالطبع سوف إن شاء الله تتم أموركم بخير وسلام، لأن المدة التي تدرس فيها ملفات الهجرة بأمريكا تظل ثابتة، وبالطبع كل فئة تأخذ وقتا منتظر، ولازم على المعنيين بالتقديم وكذلك الشخص الذي هو مراد لم شمله إلى أمريكا لازم أن ينتظر دوره، وكذلك الصبر هنا هو سيد الموقف. ننتقل إلى الفئات المحسوبة والمسموح للمهاجرين أن يقوموا بلم شملها إلى الولايات المتحدة، والتي تعتبر بالطبع هي مقربة للمهاجر أو المهاجرة بأمريكا. نبدأ أولا بلم شمل الأزواج والأبناء الأقل أو فوق من 21 سنة، نؤكد غير متزوجين. هذه الفئات يلم شملها عن طريق المهاجر الذي لديه الجرين كارد، وبالطبع تعطى لها الأولوية للحصول على الفيزا، وملفاتها تدرس في وقت ليس بالطويل، أي ليست يعني بالسنوات الطويلة. فقط ممكن للأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة يعني هناك سنوات زائدة لكي تتضح لكم الصورة. أما بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة بالجرين كارد، فهنا المدة هي أقل من المدة المنتظرة التي ينتظرها الأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة غير متزوجين. بالطبع كذلك هنا مخول للمهاجر أن يقوم بلم شمل أبنائه هؤلاء بالجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد الجرين كارد تخول فقط بلم شمل الأزواج والأبناء فوق من 21 سنة وأقل من 21 سنة. ونؤكد بالجرين كارد لا يمكن للمهاجر أن يقوم مثلا بلم شمل الوالدين أو الإخوة أو الأبناء الذين تفوق أعمارهم 21 سنة متزوجين. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. فقط هناك دائرة وضحناها لكم: الأزواج وكذلك الأبناء فوق وتحت من 21 سنة غير متزوجين. ننتقل بكم إلى لم شمل الوالدين. هذه الفئة يلم شملها بالطبع من طرف المهاجر أو المهاجرة الذين هم لديهم الجنسية الأمريكية. وهنا نؤكد بالنسبة للم شمل الوالدين فقط يلم عن طريق الجنسية الأمريكية، أي أن كل مهاجر لديه الجنسية الأمريكية يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل الوالدين. وبالطبع المدة التي يستغرقها الملف كدراسة لدى دوائر الهجرة بأمريكا ليس يعني المدة الطويلة. وهنا نؤكد ممكن أن المدة تقتصر على سنة ونصف كأقصى حد، إلا في حالة أو حالات ممكن نجد بأن الملف به بعض يعني المشاكل البسيطة أو بعض العراقيل البسيطة ممكن إصلاحه، وهذا سوف يزيد يعني في المدة المنتظرة قد تصل إلى سنتان. وممكن لهذا المهاجر أن يلم يعني شمل الوالدين بأمريكا. ننتقل إلى فئة أخرى وهي فئة لم شمل الإخوة إلى أمريكا. بالطبع هذه الفئة دائما تأخذ وقتا أطول، وهنا نؤكد على سنوات طويلة. وكذلك لم شمل الأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة كذلك يأخذ وقت طويل كدراسة لهذه الفئة لملفاتها. إذا هنا نؤكد بالنسبة للم شمل الإخوة والأبناء الذين هم أعمارهم تفوق 21 سنة متزوجين، هؤلاء يلم شملهم عن طريق المهاجر أو المهاجرة الذين لديهم الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ولتصحيح المفاهيم بالنسبة لبعض الإخوة والأخوات مهاجرين بأمريكا، هناك من يسألني دوما عبر القناة: لدينا الجرين كارد، هل يمكننا أن نقوم بلم شمل الإخوة إلى أمريكا؟ هنا نؤكد بلا، ولازم أنكم تصبروا إلى أن تتحصلوا أو تقوموا بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. عندما سوف تحصلوا على الجنسية الأمريكية فهنا قانون الهجرة الأمريكي ممكن أن يخول لكم التقديم على طلب لم شمل الإخوة إلى أمريكا، وكذلك لم شمل الوالدين، وكذلك لم شمل في حالة أننا وجدنا هذا المهاجر
قد مثلا مكث في الولايات المتحدة مدة طويلة وأراد لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين، فالجنسية بالطبع لها مميزات عن الجرين كارد، وسبق أنني وضحت الفارق بين الجرين كارد والجنسية الأمريكية فيما يتعلق بقانون لم شمل عائلي بأمريكا. إذن هنا وضحنا هذه الفئات والأنواع هي المخولة للمهاجر لأجل أن يقوم يعني بلم شملها إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ليس إلا. إذن وضحنا بأن هناك أزواج، أبناء فوق وتحت 21 سنة، كذلك وضحنا بأن هناك والدين وهناك الإخوة، وبالطبع وضحنا هناك كذلك الأبناء الذين هم متزوجين سواء أقل أو فوق من 21 سنة. وبالطبع هنا جميع هذه الفئات المدة المنتظرة وضحناها بأنها تختلف من فئة إلى فئة أخرى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. نؤكد كل هؤلاء لديهم حظوظ للحصول على الفيزا، وبالطبع الحظوظ إذا أردنا أن نعود يعني سابقا قد نجد عوامل أو شروط هي التي جعلت من هذا الشخص المقرب من المهاجر تحصل على الفيزا. إن توفرت يعني العوامل يعني المحترمة والشروط المهمة في المهاجر، فإن شاء الله ممكن أن يلم عائلته بخير وسلام، ليس بالمشكل. ونؤكد على الذين لديهم جرين كارد، ممكن أنكم تقيموا إقامة محترمة بدون مشاكل. في حالة مثلا تريدون لم شمل الإخوة والوالدين، فهنا نؤكد لازم الصبر بعض الشيء. ما بعد 5 سنوات كإقامة دائمة بأمريكا بالجرين كارد ممكن طلب يعني الحصول على الجنسية الأمريكية. عندما تتحصلوا على الجنسية الأمريكية ممكن إن شاء الله تقوموا بلم شمل إخوتكم وأخواتكم، وممكن أنكم تقوموا بلم شمل الوالدين، ليس هناك من مشكل. إذن كل الفئات التي ذكرنا لكم في البرنامج والتي تعنى بلم الشمل العائلي بأمريكا، كل هذه الفئات هي مسموح لها بالدخول إلى الولايات المتحدة بعد تقديم طلبها، وبالطبع كل الفئات مخول لها الحصول على الإقامة الدائمة جرين كارد، ومخول لها من بعد الحصول على الجنسية الأمريكية. وبالطبع هذا كله يأتي ما بعد الحصول على فيزا لم الشمل العائلي. للخلاصة، إجراءات لم الشمل العائلي بأمريكا تأخذ وقتا، وبالطبع هناك إجراءات تتبع إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم للحصول على الفيزا. إذن هنا ننصح وللتأكيد لازم أننا نحترم المدة المنتظرة في كل نوع من فيز لم شمل العائلي إذا أردنا أن نتمم أمورنا بخير وسلام. أتمنى أن تكون جميع هذه النقاط التي طرحتها في برنامج اليوم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.